السلام عليكم الإخوان، معكم بروفيسور شويدر في فيديو جديد. اليوم غادي نشارك معكم الاستراتيجية اللي كنخدم بها شخصيا، اللي بنيتها من بعد تجارب طويلة ومعرفة عميقة بالسوق. غادي نشرح لكم كلشي خطوة بخطوة بطريقة واضحة وبسيطة باش تفهموا المنهجية كاملة من الأول حتى الآخر. خليكم معايا الفيديو. أول حاجة الدراري في الاستراتيجية هي اللي هي أهم حاجة غنعتمد عليها، هي ال bias اللي هي clear direction، يعني خص تكون عندك واحد direction اللي واضحة في ال market، okay، باش تقدر تقلب على ال sell ولا ال buy ديالك. هاد القضية ديال clear direction اللي هي ال bias باش نقدر نشرحها لكم حيت خاصها فيديو راسو. انا غنشرح لكم ال méthode كيفاش كتخدم، that's it. Okay، ان شاء الله كل مرة نولي ندير فيديو، ماشي غادي نبقى غادي كنبسط لكم. دابا l'essentiel هو اليوم غنلوح لكم méthode نيشان كيفاش كنتريدي بها، وانتوما ديروا ال backtest ديالكم وزيدوا معقلكم شويه. Okay، اول حاجه الدراري كما قلت لكم خاصنا clear direction، يعني خاصنا واحد direction بحال هكا مثلا كتكون مثلا هي down هي up. اول حاجه يعني عندنا واحد one side في ال market. ثاني حاجه الدراري كنقلبوا عليها هي ال fair value، سواء fair value gap سواء fair value area. بطبيعة الحال مكنزلوش على 4 سوايع 3 سوايع، هادو هما les time frame PD array اللي كنعتمد عليهم، 4 سوايع 3 سوايع. و ثالث حاجة اللي هي كنعتمد عليها في l'entrée ديالي اللي هي 1 hour swing، يعني خاص ال price يكري لي واحد ال swing اللي منو غنتسنى يتبريكا ونقلب منو على ال sell ديالي. إلا كانت مثلا في ال sell ولا ال buy، إلا كانت يعني إلا كانت في ال sell غنقلب على swing في ال sell بحال هكا، داكشي في ال buy راه نقلب على swing تا هو كذلك. Okay، هادشي قلبوه دابا، هادشي اللي كنشرح لكم في ال sell قلبوه في ال buy، voilà. ورابع حاجة الدراري هي entry pattern. Entry pattern فيها جوج انواع، يا كندخل بال limit يا كندخل بال confirmation. شنو confirmation؟ يا كندخل ب 1 hour fair value gap ولا 1 hour CISD، على حساب شنو تبرينت ليا في ال market. Okay، voilà، nice دراري. دابا هذا هو ال théorie، سكرينو هاد ال plan هذا، سكرينو وخليوه عندكم، غنجيو لل chart ونشرح لكم هادشي step by step. Okay، voilà، نجرب هاد الصويح. كما قلت لكم خاصنا يكون عندنا one side في ال market. عشان دابا هنايا عندنا هنايا هاد ال move هادي، حنا عندنا ال bias ديالنا غنطلعو نقلبو على ال up، فين هاد ال buy stop هادي. يعني حنا دابا حنا حددنا direction ديالنا. Okay، يعني عارفين راسنا نقلبو في ال buy. Okay، ثاني حاجه شنو هي الدراري؟ ال PD array. PD array اللي هما fair value gap ولا fair value area. حنا في هاد ال case عندنا fair value gap فاش في 4 السوايع، يعني كتجيك الشتا بحال هكا، voilà. موراها ملي كنلقاو direction ديالنا كنكونو عارفين direction فين خصنا نتريديو، وكنشدو ال PD array ديالنا ساعة كنهبطو ل 1 hour كنقلبو على ال swing. Okay، nice. ال swing ديالنا الدري هو هذا. هنا price شنو دار؟ طلع هنايا هبط، عاوتاني كري لي واحد ال swing. ال swing هو as a liquidity ديالنا اللي كنونتيسيبيو ال marché ياخدو، موراها نكملو الطريق ديالنا. Okay، حتى الدور ديالنا اللي هو ال buy stop، voilà. كما قلت لكم كاينين جوج حالات اللي كنقدروا نتريدو فيهم، يا كنتريدو بال limit كنحطو stop loss ديالنا في fair value gap في ال low ديالو، TP كنحطو 1 2 2 ولا 1 2 3 على حساب نتا ال backtest ديالك. انا كندير 1 2 2 على حساب الدول ديالي فين، الا كان الدول ديالي بعيد شويه غادي ندير 1 2 3. Okay. وكاينه case الثانية اللي هي كنصحكم بها، اللي هي confirmation. شنو هي ال confirmation؟ من جوج انواع كما قلت لكم، يا ال fair value area، هي لا هي CISD، هي 1 hour fair value gap خاصها تولي ليا inversion. نجيو نعطيو مثال بال fair value gap. okay، ال marché ملي كان هابط انا وضرب لينا، دخلنا في l'entrée ديالنا. حنا نفترضو ما دخلناش، حنا كنتسناو confirmation، يعني price خدا لينا liquidity. خصنا نتسناو هاد 1 hour fair value gap تكري لينا باش نولي نعتمدو عليه كازا inversion من بعد. okay، يعني هنا price شنو دار لينا؟ هرس لينا ال inversion ديالنا. so une fois كتهرس لينا ال inversion ديالنا اللي هي fair value gap اللي كاينه في down، كنحطو entry market order، stop loss نحطو في ال bodies بحال هكا، TP 1 2 3 1 2 3 على حساب نتا backtest ديالك. okay، هادي الحالة الأولى. الحالة الثانية اللي هي CISD، يعني price شنو كري ليا هنايا؟ طلع هبط، يعني كري ليا واحد CISD اللي هي هادي. so نفس concept ديال fair value gap، une fois كلوزا ليا بال body على CISD، كنجي كنحط buy ديالي هنايا، entrée هنايا، TP كما قلت لكم نتا حساب backtest ديالك. يعني انا كنفضل الدراري تخدموا بال confirmation. هي صراحة بعض المرات ال price يقدر يقيسك l'entrée ديالك ويمشي نيشان، mais ميحترمش ال confirmation، ولكن على حساب نتوما يلاه تبداو في هاد ال méthode، دخلوا confirmation في الاول، مع التجربة مع ال confidence ديالكم تولوا تدخلوا بال limit نيشان. وانا عندي واحد انا كندخل بال limit صراحه، ولكن بعض المرات كندخل ب confirmation على حساب شي les cases اللي كيكونوا low proba، كنحاول نعتمد على confirmation. okay، نعطيو شي مثال اخر. نجيو مثلا في هاد ال move. okay، أنا مثلا الدراري عندنا الدور ديالنا هو هذا، حنا عارفين ال market في ال buy هي عندنا واحد clean direction. so واش خاصنا موراها؟ خاصنا واحد PD array. PD array هو هذا، يعني price كاين ليا واحد ال fair value gap هنايا، fair value gap في 4 السوايع، يعني غنجي نشدو بحال هكا. voilà، اول حاجه عندنا ال direction اللي حنا غنقلبو up. ثاني حاجه عندنا ال PD array اللي fair value gap في 4 السوايع. so ثاني حاجه خاصنا، ثالث حاجه خاصنا 1 hour swing. فين تبرينتا شي كاع، نرجعو هنايا. خلاص، فين دانا؟ شاهو دانا بلاصة أخرى. donc ماشي مشكل. هنا الدراري عندنا ال fair value gap ديالنا 4 السوايع. okay، يعني مازال كنونتيسيبو price قاسينا في هاد البداية ونكملو up اللي كنا غنطلعو. voilà، حيت حنا مازال حنايا bullish فين جا هاد ال buy stop ولا هاد ال fair value area. voilà، يعني ال target ديالي يكون هو fair value area ولا هاد ال buy stop. so عندنا PD array، غنهبطو 1 hour. خاصنا swing مزيان. ها هو price هنايا برينتا ليا واحد swing اللي هو هذا، غناخدو ازا تشوسو. كما قلت لكم الدراري، كاين جوج انواع ديال les entrées. الا كنتي شاك في هاد l'entrée، تسنى confirmation، يا CISD يا 1 hour FVG تولي inversion. okay، يعني l'entrée ديالها تكون هنا ب limit، stop loss رجعت من order block في ال bodies، TP 1 2 2 على حساب نتا الجهد ديالك. okay، الطريقة الثانية اللي هي confirmation CISD ولا inversion. so دابا انا ما عطانيش inversion، ما عطانيش fair value gap في ال down، so كاينه غير CISD، يعني هادي هي CISD ديالي. يعني l'entrée ديالها تكون كالاتي بحال هكا. une fois price كلوزا ليا ال body، غنجي ندخل بحال هكا، stop loss ال bodies، TP 1 2 2 1 2 3. okay، يعني easy الدراري. نعطيكم شي مثال اخر، اخر مثال هو مثلا في ال sell. Okay، نجيو مثلا. هنا كنشوفو ال price بلي عندنا direction ديالو في ال sell. يعني اول حاجة عرفنا ال direction ديالنا، تاني حاجة خصنا PD array. okay، عندنا هنا PD array في 6 سوايع، كيمكري لينا نفس السوايع. so دابا خصنا ننزلو 1 hour. عطاتكم مشينا في ال buy، بغيت نعطيكم حتى شي مثال في ال sell. okay، وال data. okay، نشوف شي نقلبو على شي مثال يكون هنا. المشكل نقلبو على شي مثال يكون هنا. مثلا نجيكم في ال case اللي كاين، انا كنقلب عليه شخصيا بال confirmation. مثلا دابا الدراري، هنايا انا عارف بلي price عندك دير لي واحد ال move بحال هكا اللي يبدل لي structure ديالي. انا عارف اصلا كنقلب على ال sell فين this low، يعني هذا هو ال target ديالي. so هنايا خاصني PD array باش نقلب منو على ال sell. voilà، هنا الدراري في 4 السوايع price ما كان مكري لي PD array لا والو. هنايا كان مكري ليا swing اللي هو هذا، ياك؟ يعني في هاد الحالة الدراري، انا مغاديش نجي ندخل sell بحال هكا بال limit. علاش؟ حيت الدخلة low proba. علاش low proba؟ price ما كريليش ليا واحد ال PD array نقدر ندخل منو sell. so الدراري، هادي هي ال case اللي كنقدر ندخل نقلب بها على ال confirmation باش ندخل sell ديالي ولا buy ديالي. يعني هنا خاصني نتسنى inversion يتهرس ليا. ال inversion كاين هنايا، FVG. voilà، une fois price هرس ليا ال FVG، ندخل sell هنا، stop loss هنايا. في هاد الحالة غادي ال TP ديالك liquidity. okay، الدراري، هادي هي ال case نقدر ندخل بها، دو السيناريو اللي كنقدر ندخل به بال confirmation ملي كيكونش ال price عاطيني واحد ال PD array، اللي كنكون عندي 50-50 مثلا في ال probabilité. okay، الحاجة اللي نقدر ندير ننصحكم بها هي une fois ال price ياخد لك الدول ديالك اللي هو either previous daily low ولا previous daily high كيهمش، ولا واحد liquidity، une fois ياخدها صافي، متبقاش تقلب على ال sell ديالك، حيت غالبا غيطلع يضرب لك stop loss باش من مورا يقدر يهبط يكمل. ديال النصيحة نقدر نعطيكم الدراري، الا ماشي ضرب لكم الدور، المعلومة نعطيكم الدراري مهمة بزاف، الا ماشي ضرب لكم الدور ديالكم، ياك؟ نتوما كنتو anticipين واحد ال 1 hour swing مثلا اللي هو هذا، نتوما عارفين بلي ال price واش غيضرب هاد ال swing ويكمل ولا يكمل في ال sell ولا يكمل في up. الدراري، في هاد الحالة تقدروا تسناو ال confirmation ديالكم، يا inversion يا CISD. okay، يعني حيت غالبا من خلال التجربة ديالي، les price كيكريو لي واحد 1 hour FVG وكي مكيحترمهاش، يعني غالبا كيكمل معاه. okay، هذه هي المعلومة اللي نقدر نعطيكم، ولكن نصيحة، من الأحسن من يضرب لكم الدور ما تريديوش حتى من بعد، من خلال ال backtest ديالكم وكذا، ديك الساعة تقدروا تريديو هاد ال plan هذا. okay، المهم دابا انا شرحت لكم، غير عطيتكم نبذة على الاستراتيجي. راه كاين بزاف، مازال بزاف ديال ال secrets اللي باقيين ما شرحتهمش لكم، حيت ميمكنش نشرح لكم كلشي في فيديو واحد، غادي يطول بزاف. كل مرة في السيمانة ولا مرة 2 السيمانات، غالبا مرة في السيمانة، نعطيكم نشرح لكم البلانات، مثلا نشرح لكم مثلا bias، market structure advanced، نشرح لكم امتى كتكون داخلة high proba، امتى ماشي high proba. وحنا دراري وصلنا لنهاية الفيديو. صاحبي، التداول راه ماشي لعبة حظ ولا قمر، راه خاصو عقلية واضحة وخطة منظمة وصبر كبير. إلا فهمتي الطريقة اللي شرحت لك اليوم، كنوعدك غادي تبدا تشوف نتائج زوينة مع الوقت ان شاء الله، وغادي تولي تحكم التداولات ديالك مزيان. okay، متنساوش، اي حاجة كتحتاج الدراري الالتزام والمثابرة، وما كايناش شي وصفة سحرية كتربح كل نهار. عليكم الدراري بالصبر والانضباط والاستمرارية. ايوا الدراري، ما تنساوش ديروا لنا like، شاركوا الفيديو مع اللي بغيتو يستافد، اصحابكم بطبيعة الحال اللي بغيتوهم يطوروا من نفسهم نتاما، ما يطوروا من الاستراتيجية ديالهم. وخلوا لي معكم subscribe الدراري، خلوا لي الاراء ديالكم في commentaire باش نجاوب على اي تساؤلات ديالكم ان شاء الله. ودائما الدراري، خلي الطموح ديالك كبير وما توقفش عند اي عقبه. ذكر راسك باللي الصبر والعمل هما الطريق للنجاح. الدراري، ديما الدراري صبروا زايد صبروا، طلعوا لي فراسكم.